بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. الله تعالى صلى الله عليه وسلم إن شاء الله.